خاوتي مرحبا بكم في خمسة محلات اورنج. اخينا اليوم انا السبت خاوتنا اللي حقتنا سلعه خاوتي في دويره تبنيجه خاوتي، حاجة خفيفة. اليوم في حوانتنا كاع بيغو la quantité، كاينه حاجة خاوتي. شوف سلعه اليوم ماشي جينا غدوه ان شاء الله خاوتي، اروح اليوم تلبس بس خاوتي. les plus gros âge يدخلونا غير كيما خاوتي، مشاونا كاع خلصونا كاع les tailles فيهم، حتى البونطالون هذا خاوتي مشانا ما شاء الله. هذا خاوتي دوكا اليوم تلقى منو les tailles، هذا تقدر تجي samedi خاوتي نهار الحد ما تلقاش les tailles. هذا خوتي اليوم بدا يمشينا ثاني، البارح مشينا ما شاء الله سروال خوتي عالمي. نبدا اليوم تيكون الاولاني عندنا في هذا ال gros âge، هذا collection جديدة خوتي. هذا السلعة اللي تدخل فيه خمسة حوانتنا ب la quantité من ال S double XL خوتي. هاولي هذا collection جديدة خوتي، ها gros âge، gros âge قماش. انا خوتي انا نحكي معك بلا قماش ولا روح مس القماش ما يعجبش ندوق باطل من عندي. collection جديدة، ها انا تجي sérigraphie شرا premier modèle مع les Air Max ثاني يرقل بالحبه خويا مدمان. ها deuxième modèle في ال bleu، هذا ال bleu خوتي vrai واعر يا هاي تيجو militaire. هذه كاع collection جديدة خوتي، deuxième couleur. ثاني هذا troisième couleur هذا خوتي، les couleurs كاع شابين. هاولي هذاك موضة في ال gros âge خوتي، هذاك موضة في ال gros âge. ما نجيو لبرافسور دوكا هذه تاع دويره اللي نكون في حومتنا بين خمسة خوتي. ارواح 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 مثل القماش تاعو، هذا مثل القماش coton ما جيش مدوك من عندي. دابا نفس collection جديدة خوتي original تاع الانجليز. هاولي première couleur، هاولي les couleurs دايرين خويا. deuxième couleur، هاولي les couleurs كاع شابين. البرافسور زين troisième couleur خو او مثل القماش، هذا قماش تاعو خاوتي vrai زبادي. troisième couleur هذا القماش يا خو quatrième couleur. هذا في واحد القماش يا خو داير خمسة، ما تفهم نقول لك والو. cinquième couleur زين. عندنا بزمات بالكور هاولي روسات هاولي بالكور خوتي في السعر حاجة عالمية هذا خوتي. مش مشكلة. première couleur او جاي جاي خليك هنا ارواح، خليه يشرب ما سعيد اخو ما تخافش خليه يشرب. deuxième couleur troisième couleur خوتي، les couleurs خوتي كاع شابين كاع قوة كاع قوة خويا. روح تلبس في دويره خوتي. السلعة اليوم هذه راهي في دويره، اليوم تكون فيه خمسة محلات. ترقبونا في les vidéos. السلام عليكم خوتي.